كنا نلعبوا خاوتي partie فيفا نسمعوا هكذا يا خو. شكون commanda ليك؟ واش commandé؟ برجر؟ ما commandé ش، ما تاكلش برجر. d'accord معليش، روح افتح الباب، روح افتح الباب دوك تبان، فاهم؟ انا كنت قاعد صح، انا كنت قاعد، راني قاعد نلعب فيفا، والباب الباب تاع الدار غير تدخل الدار طيح direct في الصالون، فاهم؟ تسمى الباب كي تفتح يشوفوني ونشوفهم، راك شايف؟ فتح الباب، فتح الباب صاحبي راح يفتح الباب، انا قاعد شفت العساس تاع ال résidence، العساس تاع الحومه، فاهم؟ ومعاه واحد، معاه واحد jamais شفتو، شايف؟ jamais شفتو مع العساس هذاك تاع الحومه. قال له واش هذاك هو داك الشيء ديال البنادم اللي كتقلب عليه عليا؟ او يشوف معاه، هو راهم واقفين قدام الباب العساس وبنادم ما نعرفوش، فاهم؟ شاف فيا، شفت فيه، فاهم؟ شفت فيه، شاف فيا، ما جازتش، ما جازتش النظرة هذيك، حسيت فيها حاجة عيانه يا فاهم؟ شاف فيا، شفت فيه، قال له لا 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 ماشي هذا اللي نقلب عليه كاع يتيك، فاهم؟ قال له واش داك الشيء اللي كتقلب عليه جزائري ولا مغربي؟ قال له لا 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 اللي نقلب عليه انا مغربي. كيف على بالك انا جزائري؟ كيف est-ce que راني كاتب هنا انا جزائري؟ كيفاش عرف بلي انا جزائري؟ قال له لا لا ماشي جزائري مغربي. فشو سبق سبق. OK غلقوا الباب، قالنا داكشي يجي السلام عليكم، جبدوا الباب كملنا نعيشوا حنايا. واش درنا فيفا ولا واش؟ ها البارسا يا d'accord انا نلعبوا فيفا. انا حسيت باللي كاينه ريحه يدور ماشي مليحة، فاهم؟ بدينا نلعبوا فيفا خاوتي، نسمع هادي، فاهم؟ هادي دقديقه تاع الشر. كاين زوج، كاين نوعين من الدقديقه، كاينه هادي، فاهم؟ حاجة مليحة، حاجة صاحبك يشوفك ما راكش مقاري bien تحتها في الحومه في ال parking، فاهم؟ بصح هادي قوية قاصحة، هادي قاصحة يا اخو، شايف؟ d'accord كيما العادة مازلني قاعد نلعب فيفا، صاحبي راح يفتح الباب، شايف؟ فتح الباب نشوفو بوليس واحد هكذا بنادم، زوج، ثلاثة، أربعة، أربعة عباد يا خو دخلوا في الباب، شايف؟ راني نشوف فيهم أنا خلاص خلاص تما درت هذيك accepté، فاهم؟ accepté تهم يا اخو، شايف؟ فتح الباب انا نشوفه هكذا فيهم، قالوا لي تبعنا تبعنا نتبعكم d'accord. لبس السويت تاعي خاوتي، لابس السويت تاعي بليغة شنقله، راني رايح يا اخو، راني رايح هكذا يا صحابي خاوتي ماتوا بالخوف كذا منا بالهي paniqua كذا منا، mais à l'aise يا اخو. علاش à l'aise؟ Parce que ماني داير والو، شايف؟ ما راني داير والو، نروح معاهم يروحوا وين يحبوا، ما راني داير والو. كيما العادة والعوايد خاوتي درت لامان، فاهم؟ درت لامان. نيه طفل مسكين يا اخو، ها النية. لو كنت هربت من تحت الباب، كان هربت من تحت الباب يا اخو، والله غير كان هربت لهم تحت الباب. المهم هيا انا غير خرجت، غير قالوا لي تشبعنا وتشبعتهم، كي تشبعتهم خرجت من داك الشيء ديال الباب، كي خرجت من الباب 15 بنادم خاوتي برا، 15 بنادم في ال couloir، 15 بنادم اوك تحرش، 15 بنادم، انا يا 15 بنادم فيا ميترا يا كيفاش 15 بنادم ما فهمش، تخلع فيا زعما ما فهمتش. 15 بنادم كاع يلهتوه، فاهم؟ داكشي ديال الجزائري حكمناه، داكشي ديال الجزائري راه حكمناه، صوروا فيا، شايف؟ صوروا فيا، قلت له اصبر، قلت له تصور، قال لي داكشي ديال الصورة، قلت له ريني، درت لهم وحده هكذا، اقسم بالله ماني والله ماني حرش يا خاوتي، فاهم؟ قلت له تصويره هكذا يا اخو ريقل، OK خارج خاوتي. شوف فيها هيبة، فيها هيبة شوية، فيها هيبة، 15 بنادم من بابلو يا فاهم؟ دير المونه، شايف؟ واحد منا، واحد منا، والباقي مورانا، شايف؟ ماشي هكذا في الوسط كذا منا ولا، شايف؟ Gang gang. ريقل، معليش، انا دوكا نديكم نفهمكم خاوتي. في هذيك اللحظه راني نقول باللي راح تجوز normal، parce que ما راني داير والو يا خو، normal عادي تجوزك، شايف؟ يا ريقل، كملت تبعتهم كذا من نعمل ايه، parce que ماني داير والو. هبطنا، قال لي لا تشوف النقال ديالك وعندك. قلت له ماش عندي هاتف النقال تاعي. قال لي وين راه؟ قلت له عيط لي انا، ما قلتليش جيب تليفونك ولا قلت لي عيط لي انا، قلت لي روح اجي معنا تشبعنا، ما قلتليش تشبعونا. قلت لي تشبعونا جينا والتليفون جيت وحدي. قال لي عاود نطلعوا، عاود طلعنا كذا منا من لهيه، عاودنا طلعنا للدار، جات الشي ديال الهاتف تاعك. قلت له التليفون تاعي داوه. داك الشي ديال اللابتوب ديالك؟ قلت له ايه ديالي. داك الشي ديال الكاميرا ديالك؟ قلت له ديالي ياه. وداك الشي ديال ال boxeur؟ لا، قلت له مش boxeur، ماشي تاعي، boxeur تاع زيزو احمر، خليه رايح حفظ دوك يجي récupérer، خلي ال boxeur تاع زيزو ما توجعش. ايا d'accord، صح، خرجنا خاوتي. تسمى وشنو؟ تسمى داولي PC وتليفون وكاميرا، فاهم؟ زعما اداه الجريمة يا خوك، فاهم؟ كلاشينكوف، فاهم؟ زعما داولي PC وكاميرا وتليفون. ماشي مشكل، ماشي مشكل. علاش؟ Parce que ما راني داير والو، ما راني داير والو يا خوك، فاهم؟ كملت فيها عادي، OK. خداو صوالحي كذا منا من هيه. هبطنا من الدار يا اخي، هبطنا من الدار خاوتي، ثلاثة طوموبيلات، شايف؟ ثلاثة طوموبيلات يا اخي. جيراني يشوفوا من البالكون كذا من هيه، خارج هكذا، ما نبانش، les sûrs ما شافونيش يا اخي، parce que كي يجوا زوج هنا ما نوليش نبان انا، تيليمينا، فاهم؟ Anyway، انا طلعت معاهم في طوموبيل يا اخو، طلعت معاهم في طوموبيل. دار لي هذاك لي صوت يا اخو، واش البوال؟ هادو كارثه، مشكل هادو كارثه. تسمى ام حاسبينها صح، فاهم؟ هادو الدولة ولا تسمى مشكل، تسمى كاع جايين هكذا نتوما، كاع دايرين هكذا نتوما، تسمى كاع moule واحد، OK، كاع moule واحد، تسمى كاع جايين كيف كيف، d'accord. قلت معليش، بالك هذا غبي، بالك هذا احمق، خلينا من الاحمق هذايا، دوك نروحوا لباباه، تسمى اللي فوقو، sûrement اللي فوقو راح يكون عنده عقل، شايف؟ Sûrement اللي فوقو راح يشوف يفهم باللي داك الشيء ناجي كندي، يتهلا في راسك. معليش، normal. طلعت في الطوموبيل كدا منا، ويو ويو ويو، شعل لي زماره يا اخي، هاك دير في سمير، هاك دير في سمير، هاك دير في سمير. ما فهمتش، كون عيط لي برك في التليفون نجي، ولا لو كان بعث لي وليدك يجي يدغدغ لي يقول لي رؤوف بابا راه يعيط لك، راهو في ال commissariat يستنى فيك، نجي نروح ماشي مشكل. راك دير في سمير، راك دير في سمير يا خو، راك دير في سمير، ما فهمتش. معليش، حبوا يديروا فيلم يا خو ورانا نتورنيو معاهم، شايف؟ ايا OK، طلعت كدا منا مليح، كنا في كازا، رانا في كازا، مازلنا في كازا، فاهم؟ كازاوية و بيلا جروا. المهم انا في كازا، دخلنا poste police، شايف؟ وكي طلعت معاهم في طوموبيل، دقيقه، كي طلعت معاهم في طوموبيل ما قالوا لي حتى حاجه، ما قالوليش بلي معك الشرطة ولا معاك، راك فاهم؟ ما على باليش شكون يا اخي. توسوست من بعد، قلت بالك هادو ما الكونغوليين، لا قلت لهم كي ربحنا يا خو جاو يخطفوني. ايه وين على بالي بلي انت police؟ Parce que ماشي لابسين، راك فاهم؟ ماشي لابسين خاوتي، لابسين لابس لبسه normal، لابس سروال فيستا، ريحه واضر، شايف؟ سلسلة. شكون انت؟ شكون؟ عرف نفسك، عرف نفسك شكون انت يا خو. قلت بالك تاع الكونغو، الكونغو حبوا يدوني. توسوست. Après كي لحقنا ال poste police، ايا انتيك جاوني civils، في 15 civils، فاهم؟ بالك ما عندهمش combat، بالك ما على باليش يا خو. كان نديرو اليد في اليد، نخلصوا لهم حوايج ويلبسوهم باش نعرفوهم بلي دولة يا خو. Anyway، ايا دخلت ال poste police تاع كازا، فاهم؟ دخلت poste police تاع كازا، دخلت نعم، سلام سلام، تليفون، PC، laptop، كذا منا، كتبوا لي كذا منا. قالوا لي ماشي حنا رانا نحوسوا عليك، قالوا لي حنا ما عندنا ما نديرو بك، ما نسحقوكش. اوه هاي السلام عليكم، واحد انا وين راح؟ قلت لهم كيف انا شكون اللي يحوس عليا؟ قالوا لي لا لا، عم يحوسوا عليك في الرباط. Parce que حنا كنا في كازا، قالوا لي نحوسوا عليك تاع الرباط، تاع الرباط ساعة ونص. يا ريقل ريقل، نتلاقاو في الرباط مالا. يا سلام عليكم. واحد لهنا ولي واش كاين؟ حنا ندوك. كيفاش تدوني؟ في طوموبيل. راك تحرش ساعة ونص طريق من كازا للرباط في طوموبيل. D'accord، والزمارات شعلها ولا لا؟ لا، قلت له حبيت ما نجي معاكم، معليش ندخل في ال capot اذا حبيت، ما تشعليش زماره برك يا اخو، فما تبداش دير في فيلم ويو ويو ويو. ساعة ونص بزاف، ساعة ونص راسي وجعني يا. قال لي داكشي ديال الصفاره غنطفوها. هيا d'accord OK. طلعت معاهم في الطوموبيل خاوتي، نمشيو رايحين طريق الرباط يا اخو، نمشيو نمشيو نمشيو، حبسنا نديرو essence، شايف كاع باش يديرو essence، بداو يضربوا على l'essence خاوتي، شايف بداو يضربوا على لا لا ما نخلصش انا من عندي، لا غادي نمشيو واو غادي نمشيو نديرو 5 ديال الدراهم، 5 ديال الدراهم، 5 بديت دير هكذا. لا تحلفش، لا لا خليه خوك خليه، لا لا هاك 20 درهم، هاك 20 درهم عمر بها. Parce que حنا خاوتي حنا في الجزائر، حنا في الجزائر يا خو الدولة تروح pompe essence غير يدخل يتعمر بلا ما يقاري، فاهم، بلا ما يقاري يعمر باطل ويروح يا اخي، شايف هما يضربوا على l'essence كذا منها مليح، ماشي مشكل معليش يا اخو. تقاليد التقاليد يا اخو تقاليد. ريقل طريق طريق لحقنا للرباط خاوتي، لحقنا للرباط وصلنا commissariat خاوتي هذيك جاي شغل ديكي، فاهم، برتوش جاي شغل برتوش خاوتي. Commissariat تاع كازا انتيك، commissariat تاع كازا ça va يا اخو، تفهم بلي commissariat يا اخو هذه جاية شغل كيما راني هنايا كاع جاية هكذا صفرا وموسخه كاع يتيك، شايف. اوه ما يمديك الحالة عندكم هنا الحاجة داخلين هنا OK كغريح في كازا يا اخو، شايف. Anyway ايا دخلنا commissariat خاوتي، commissariat فارغة فارغة ما فيها حتى واحد يا اخو، شايف. دخلنا هكذا ما كان حتى واحد، اوه ما كان حتى واحد. اي مرة السلام عليكم، واحد لهنا هي نستناوهم يجوا. كيفاش نستناوهم يجوا؟ ما فهمتش. Poste police هذا اسمه يا اخو، poste police ما فيش la police يا اخو، واش فيه؟ واش فيك ما فيش la police يا اخو؟ واش فيه؟ حماية مدنية ولا كش عفسه؟ ما فهمتش. Poste police فارغ. D'accord، واش راني ندير؟ راني نستناو في la police، راك فاهم. D'accord، راني قاعد نستناو في la police خاوتي. المرة الوحيدة باك في حياتي يعني نتمنى يجي la police يا اخو، نتمنى يا ربي تجي الدولة دوكا، يا ربي تجي la police. راني قاعد نستنى هكذا يا، راني نستنى نستنى نستنى، en même temps رانا نحوسو في البيروات، راك فاهم، parce que البيروات مغلوقين، ندقدقو كدا منا مغلوقه، طق طق مغلوقه، راني نحوس معاهم، راك فاهم. انا و la police تاع كازا نحوسو على la police تاع الرباط، شايف. دقدقو كدا منا ما كاش داكشي ديال البوليسي، ما كاينش مشكل مشكل. ايا d'accord، لقاو زوج، لقاو مرا وراجل في بيرو، شايف. فتحنا البيرو، عيطوا لي رواح خلاص c'est bon فريناها. دخلنا البيرو، السلام عليكم سلام، رانا جبنا لكم داكشي ديال المجرم. مجرم شكون؟ انا راك تحرش، انا مجرم ريك حتى عارف يا مجرم كذا، وا كلي با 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 مجرم يا وا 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 انا مجرم يا. السلام عليكم صباح الخير، bien انت معكم مجرم يا انا هو. ايا d'accord، قالوا معكم المجرم كذا منا مليح، سيد كبير خاوتي، كبير بزاف، كبير بزاف في l'âge يا اخو. كان شكون هذا؟ ما كنقلبوش عليه حنا هنا. اوه هاك الحرج باش تقلبوا عليا. يا مال هذاك الشيء جي السلام عليكم. ايوا حنا هنا ريح، OK عاود ريحت. قالوا لي صبر نستناو واحد اخرين يجيو، بوليس واحد اخرين يجيو. شكون هادو كيما جا بوليس يا خو؟ قاعد بيا شكون هذا؟ Parkingueur يا خو. علاش راني نستنى معاهم يا خو؟ انا نستناو، راني نستنى في بوليس هكذا، هكذا نستنى في بوليس. طولوا شوية الدولة هادو يا خو، والله طولوا زوج سوايع خاوتي، Literally زوج سوايع، زوج ديال الساعات انا نستنى. جاو la police، اوه جاو la police، la police ça va، واش la police ça va شوية bien انتيك لاباس. شكون انا؟ انا المجرم، انا هو المجرم. شكون انت؟ La police. D'accord طولتو في صاحبي البوليس، لا طولتو يا كيف المجرم يستنى فيك. دوك نقلع عليك منه عمي البوليس كبر روحك. جاو la police فرحت يا اخو. علاش؟ Parce que قلت انا داخل راسي، قلت ام جاو la police نروح عندهم يعرفوا باللي حكاية هذه فارغة، شايف ما كان والو، حكاية فارغة، نروح لدارنا، نروح نرقد. فرحت شفتهم كدا منا مليح c'est bon كدا، واه داك الشيء ديال هاي ندخلوا ال poste police. دخلت معاهم كدا، السلام عليكم، كيف ça va؟ واش درنا؟ هيا واش درنا؟ واش درنا؟ هيا نبداو في الاجراءات، هيا نبداو في الاجراءات يا اخو. قال لي لا لا، ماشي حنا اللي كنقلبوا عليه. افتح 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 الباب تاع الحومه، خليني ندخل بلادي يا اخو. افتح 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 افتح، خليني نروح ندخل الدار سي محمد، خليني. كيف باش دوك تقلبوا عليا يا اخو؟ قاعد بيا، ماشي انت تقلب. d'accord، شكون اللي كيقلبوا عليك؟ قال لي تاع غدوه صباح، تاع غدوه صباح ما يقلبوا عليا. OK، بصح حنا انا اليوم في الليل، انا اليوم في الليل كيف حلها؟ مامو اليوم في الليل يقلبوا عليا تاع اليوم في الليل، كيف اليوم في الليل يقلبوا عليا تاع غدوه صباح؟ قال لي ريح هنا، فاني نزيد نريح فاني. قال لي حتى غدوه صباح حتى 8 ولا 9، فاهم؟ 9 OK، حتى 9. يا d'accord. دخلت البيرو هذا، قالوا لي ريح هنا، ريح في البيرو. كيف ريح في البيرو يا اخي؟ imprimante انا ريح في البيرو، ما فهمتش كيف ريح في البيرو. قال لي ريح في البيرو، داكشي ديال الاجراءات. كيف الاجراءات؟ اعطيني ورقة، اعطيني ورقة cachet عفسه مخرج بيا ديكي هذا يا اخو، ماشي poste police، فاهم؟ قال لي لا لا، ريح انا في داكشي ديال البيرو حتى الغدوه صباح. كانت on va dire تما شو من كازا كدا كدا، كانت جويح 12 تاع الليل، فاهم؟ 12 تاع الليل ولا الوحدة ولا الزوج، مانيش شافي. المهم في الليل خاوتي، بس ما عنديش تليفون، فاهم؟ ما عنديش تليفون، ما على باليش شحال الساعة، ما نعرف الوقت، ما نعرف والو يا. قال لي ريح انا، OK ريحت، ريحت هكذا في البيرو، درت وحده هكذا، عاودوا دخلوا يا اخو، فاهم؟ شغل خلاني وحدي في chambre، غلقوها، خلاني وحدي في chambre وغلقوا الباب. OK ريحت هكذايا، راني نستنى حتى غدوه الصباح. علاش؟ parce que غدوه الصباح داير في بالي باللي النوض يجو سلام ça va، داكشي ديال سامح لينا، والله داكشي ديال سمح لينا ان شاء الله. هيا راح لداركم، راح تلعب، راح تلعب، راح تلعب. هيا وين راك؟ في كازا. هيا راح شوف الماتش تاعك، راح سامح لينا داكشي ديال. نية طفل يا اخو، والله غير نية طفل مسكين يا اخو، يدير لامان، والله غير دار لامان يا اخو. يعني قاعد انا هكذا يا اخو، جاو اللي كانوا تما عاودوا دخلوا لل chambre. قال لي غادي تنعس هنايا. وين نعس انا؟ هذا بيرو الحاج، نعس في بيرو، ها مقلام انا نعس في بيرو. قال لي وهذاك الشيء ديال غادي نفرشوا ليك انا في الارض ونعس حتى الغدوه. يطلقني نروح غدوه ان شاء الله نولي فرار، ان شاء الله نولي يا اخي تعيي فيا. لا غادي تنعس هنا. OK ماشي مشكل، بلا حتى ورقة بلا حتى حاجة، معليش بالك هما يخدموا هكذا، بالك العشوائية دايرة الضل يا اخو، يهضروا هكذا، ريح نوض دخل الحبس خرج ريح، فاهم؟ تيري برك يا اخو، العشوائية تنادي. معليش دخلت تكسلت رقدت، فاهم؟ علاش؟ parce que حبيت نزرب الفيلم، حبيت شوف نرقد نوض نلقى النهار السلام عليكم اتهلا في روحك روح لدارنا. المهم ايام الصباح جا دخل خاوتي، شنو كي ترقد في دار رقدت في دار يا اخو، literally دار ماني frère، دار ما كنت تراقد انا هكذا في البيرو، شايف بداو يفتحوا في تواقي هكذا من هيك، شايف سي محمد تغدق كيف chambre تاعي الحال، هذه chambre تاعي، فاهم؟ دخلوا بداو يفتحوا في تواقي هكذا من هيه، شاف فيا انايا كنت هكذا كنت راقد، وهذاك الشيء جا ولد خالتك مازالو كينعس لينا في البيرو. تما صح ديكي هذا. قلت له لا لا السلام عليكم صباح الخير كذا منا. قلت له انا مجرم، انا هو المجرم، شايف؟ مجرم اروح ريح انا، مجرم اروح ريح انا، ريح مجرم عندنا داك الشيء ديال الجزائري يا ودي، الجزائري. OK ريحت، السلام عليكم سلام. داك الشيء ديال ما كان والو يا اخو، واش درت؟ ما درت والو. عندك preuve؟ ما عندناش preuve. قلت له كيف ما يا اخو، ما هو الحل هنايا، فاهم؟ بداو يديروا لي في PV يا اخو، شايف؟ اسمك شحال طولك؟ مترا، كتبها مترا، كتبها مترا مشكل. Anyway كتبها هكذا من هي طب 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 طب، واش صرا؟ ما صرا والو، ها واش صرا، ها واش صرا، ها واش صرا، ريقل. داروا لي PV. اي خلوني. وشنو كيديروا لي PV خاوتي؟ كانوا à chaque fois يديروا لي PV، ما كانش اللي décider. فاهم؟ كنت في commissariat مع commissaire، ماشي commissaire اللي décidé، ما على بالوش commissaire واش يدير يا خو. Parkingueur يا خو، parkingueur، parkingueur، بالك غلط دخل يا خو، دخل غلطاك، فاهم؟ يديروا les PV ومن بعد يقعدوا les appels. واه هذاك الشيء جا، شنو غنديروا مع دابا؟ شنو غنديروا مع دابا؟ انا ما عرف شنو، والله ما عرف شنو غنديروا مع دابا. OK، allô، oui، شنو غنديروا مع دابا؟ فاهم؟ راني قاعد انا برك، راني قاعد نستنى الوقت يجوز باش كيفروها يقولوا لي روحوا لداركم. ريقل مثلا قاعد في commissariat، جا ليا واحد يا اخي، جا ليا واحد، فاهم؟ ديال نواظر، جا ليا: السلام عليكم، انا درنا داك الشيء ديال ال test ديال l'ADN، درنا داك الشيء ديال ال test l'ADN ولقينا باللي داك الشيء ديال البول، هذاك ال liquide ماشي liquide، هذاك بول، وهذاك البول تاعك. كيف البول تاعي؟ ما فهمتش. درنا داك الشيء ديال ال test، قلت له كيف درت ال test يا اخو؟ باش درت test؟ باش درت test؟ راني قاعد هنا مصباح ولا انا كيف دير test يا اخو؟ Face ID، هذا Face ID، دير test بوجهي ولا ما فهمتش؟ علاه في هذاك الماء اللي كان في الارض راني نطاقي فيه اسمي، راه بالقاسمي، كيفاش عرفت؟ ما فهمتش كيفاش عرفت، راك فاهم؟ حبوا يديروا لي، فاهم؟ حبوا يحشوها لي يا اخو. معليش ماشي مشكل، كملت فيها، ما ماشي تاعي كذا منا. قال لي ما شي واحد اخر بل في التشيران. قلت له ما على باليش الحاج، كنت قاعد نط شفت الماتش رحت لدارنا يا اخو. شايف؟ السلام عليكم. هيا واخ قاعد نعلمو كيفاش يخدم، راك فاهم؟ Parce que l'ADN باش دير test هكذا ولا لازم تدي حاجة مني باش ت comparer بها، فاهم؟ D'accord، هما يخدموا بالك في الفيديو عندهم détecteur ولا كاش عفسه. Anyway يكملوا الحكاية، مازالني نستنى. لو كان نقول لكم واش سنيت ما نكملش حتى السمانه الجاية، فاهم؟ سنيت بزاف، انا نستنى نستنى نستنى. عاود دخلوا ليا يا اخو: السلام عليكم، عندك ticket تاع ستاد؟ قلت له oui. في التليفون تاعي قلت له ادخل l'application كذا من معايا، هاوليك ticket تاعي، راني كنت قاعد، كنت قاعد. قال لي دابا OK، راني رايح للتشيران غنشوف الكاميرا. هاي هضره شابه، هاي ديك هضره شابه، راك رايح للتشيران، راك رايح تشوف كاميرا تاع ستاد. الحمد لله يا رب، الحمد لله. Enfin قلت له ريقل روح راني نستنى فيك، فاهم؟ بصح كيفاش؟ قال لي مقبل درت test كذا منا، واش تفهم؟ داكشي ديال الاجراءات، ما تدخلش روحك، فاهم؟ راحوا للسطاد، استنيتو سوايع، جاو جابوا لي فيديو تاع الكاميرا، شفتها اقسم بالله غير فرحت يا خاوتي، اقسم لكم بالله غير فرحت، مت بالفرحه يا اخي. روحي ها ها، شوف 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 داكشي ديال الفيديو، هاني انا راني قاعد، voilà، من بعد نط ومن بعد راني قاعد ومن بعد راني صوتي، درت فيديو كذا منا، c'est bon، هذا واش كاين، فاهم؟ جلست، قال لي دا ريحتك، فاهم؟ قلت له ريحت، bien sûr يا راني شاري ticket، راني شاري ticket هذا فيه كرسي، فاهم؟ في ال ticket كاين واحد الرقم تاع الكرسي باش نريح، خلصت انا ticket باش ندخل السطاد ندير هكذا نريح يا اخو ونشوف الماتش تاعي، فاهم؟ ما عجبتنيش القعدة تاعو هذا، الجلسة ديالو دار فيها شي حاجه، دار plan، دار شي plan داخل، ما نريحش الحاج، ما فهمش ticket تاع كرسي هاي يا اخو شايف. Anyway توسوس لي كي ريحت، il fallait que نريح 120 دقيقة واقف، ما كانش على بالي. لو كان كتبتوها لنا في ال ticket تاع الصطاد لو تجلس على المقعد تذهب الى السجن، والله ما نريح، نريح واقف stade complet يا اخو، نريح واقف في ال match complet يا اخو. Anyway راني نستنى، جابوا لي فيديو كذا منا مليح، حكينا، tout va bien، انا راني confiant، فاهم؟ راني confiant واعره، ايه هاي فيديو ما فيها والو، يا داك الشيء ديال تهلا. رانا نستناو، oui هذاك الشيء ديال شنو غنديرو مع دابا؟ لا لا، ما لقينا والو في داك الشيء ديال الفيديو، لا برا الصمي ما لقينا والو في داك الشيء ديال الفيديو، شنو غنديرو معاه هنا دابا؟ شنو غنديرو معاه يا ودي؟ ما لقينا والو. 3 سوايع، 4 سوايع راني نستنى انايا، فاهم؟ راني نستنى هكذا من مليح، كانوا يديروا لي واحد الحاجة خاطي، تبعها تبع هذه، ما قلتها لها في السوق حنقولها لك. كانوا يديروا لي حاجة وانا على بالي بها، فانا كنت مريح زعما، انا مريح مجرم قاعد في commissariat مريح، يجي يدير هذا الصوت، يا تبع تبع واش يديروا، يا ديروا هذا الصوت هذا كي دير فيديو في ايفون، هذاك تاع طن، زعما تاع بلي بدات الفيديو، يا يحموا تليفون هكذا. راك بخير، راك لاباس عليك، ياك راك. حكم تليفون هكذا، حكم تليفون هكذا، ياك بخير، ياك كليتشي كليتشي، ياك كليتشي، ياك ما دار لك حتى واحد شي حاجه، ياك راك بخير. انا نشوف فيه بلي هو يفيلمي، فاهم، او يدير فيديو. يا كانوا يديروا بزاف في فيديو، واحد منا واحد منا، فاهم. كنا نتورنيو tournage، plan منا و plan منا، واحد حاكم كاميرا منا، واحد حاكم كاميرا منا، يفيلمي فيه هذاك الشيء هادي. والله خاوه خاوه، والله خاوه خاوه، ايه خاوه خاوه. شايف، كانوا يحكوا لي فيديو، ماشي مشكل. يا ايا نستنى نستنى نستنى، ومن بعد واحد خاوتي، اقسم لكم بالله يا خاوتي، ان شاء الله نزيد نقصار، غير ما راني نكذب، وان شاء الله نزيد نقصار، ان شاء الله نزيد نولي فيا شبر، نولي قد هاك يا اخو. جوز لي اختو خاوتي، جوز لي اختو، ماشي مانيش نضحك يا اخي، جوز لي اختو، فاهم، appel vidéo يا اخي. هذاك الشيء وراه معايا، فاهم. لا اختي لاباس، bien الحمد لله، عندك خوك، خوك رايح فيها شويه، معليش ماشي مشكل، صح اختيتو، فاهم. اقسم لكم بالله ماني نكذب يا جوز لي اختو appel vidéo كذا من مليح. Anyway، راني نجوز في الوقت، خليها تزرب ونروح للدار يا اخو. هاي لعب خفيف، لعب خفيف. ايا نستنى نستنى نستنى، بديت نسمع فيهم تخ تخ، الو oui كدا من نام لهيه ريقل، جاو عيطوا لي، اوه كتحرش داك الشي، جي راهو في القاسمي. قلت ليه السلام عليكم، bien بخير، انا هو المجرم راهو في القاسمي. دابا كتقدر تمشي في حالك. هاك تحرش، كيف نمشي في حالي؟ نروح، هاك تحرش، نروح، ما كانش هذيك تاع نروح لهنا، ما كانش، نروح direct نخرج. وهذاك الشيء ديال الخرجه، غتخرج تمشي في حالك، تهلا في روحك. رفدت ال PC، شايف، رفدت ال PC، تليفون، كاميرا، تهلا وجبك، خرجت يا خرجت.